يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه
وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا كفيل، يا الله يا ذا الجلال والإكرام، يا الله يا رشيد، يا الله يا صبور، يا الله يا فتاح، يا الله لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا كفيل، يا الله يا ذا الجلال والإكرام، يا الله يا رشيد، يا الله يا صبور، يا الله يا فتاح، يا الله لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا